أكل قاطع وطيب، كبة قاطعة محشية عملتها بالجزر. شوفوا كيف رح نعملها. عندي نص كيلو جزر، قشرتهم وقطعتهم وسلقتهم. هن وعم يستويوا الجزر طحنت بصلة ناعمة وغسلت برغل كبايتين، يعني بيطلعوا 250 جرام برغل، يعني نص كمية الجزر. غسلتهم كتير منيح وحطيت فوقهم ملعقة 7 بهارات ودعكتهم كتير كتير منيح مع البصل. من بعد ما استوى الجزر طحنتهم كتير منيح وحطيتهم فوق البرغل، خلطتهم كلهم مع بعضهم تصار عندي هيدا الشكل. رشيت فوقهم ملعقة صغيرة ملح، ومشان لا تمسك العجينة منيح حطيت فوقها كباية طحين وعجنتهم كتير منيح مع بعضهم تصار عندي هيدي العجينة. بالنسبة للحشوة فينا نستعمل حميضة، فينا نستعمل سلق، بنغسلها بنقطعها، نفرم البصلة بندبلها وبنحطهم فوقها. بس أنا اليوم عندي خس فرنجي، عبالي جربها بالخس فرنجي وإذا طلعت طيبة رح خبركم. بس ضروري ضروري لأن الخس فرنجي بيمرمر، ضروري إني أسلقه. حطيت الخسات بالطنجرة وغميتهم بمي عم تغلي، رشيت فوقهم رشة ملح وسلقتهم نتفة صغيرة، يعني ما تركتهم يغلوا كتير أحسن ما يصيروا كتير دايبين. حطيتهم بمصفاية وحطيت فوقهم مي مسقعة وعصرتهم كتير منيح. عندي بصلة وسط مفرومة حطيتها فوق زيت زيتون حامي، ما كترت زيت، نتفة صغيرة. من بعد ما دبلت البصلة حطيت فوقها الخس الفرنجي المسلوق، وأكيد رشيت ملح، حطيت بهار حلو فوقهم مشان النكهة، بيعطوا نكهة كتير طيبة، وملعقة صغيرة سماق، ومقدار فنجان قهوة حامض. عندي صينية 25 سنتي، دهنت كعبها بزيت وقسمت العجينة قسمين. أول قسم مديته بكعب الصينية، حطيت الحشوة فوقهم ورجعت بعدين برقهم شوي شوي راس راس، وبصير مدهم على وجه الصينية حتى خبي كل الحشوة. إذا حسيت الكبة رخوة بزيد عليها نتفة طحين، وإذا حسيتها قاسية برخيها بشوية مي. بدي مد على كل الصينية. ورح فرجيكم هلأ كيف بقطع الكبة وبعملها design حلو. حطيت شوي صغيرة زيت على الكبة ومسحت لها وجهها حتى يصير مالس. بشقفة كلينكس بمسح طواليف الصينية حتى تصير نظيفة. بقطع الصينية بالنص وببرمها وبرجع هيدا الزيح اللي طلع معي بقطعه بالنص. مثل ما لكم منتبهين حاملة كلينكس بإيدي، وكل ما أقطع زيح برجع بمسح بالكلينكس. قطعتهم بالطول بالأول وبعدين هلأ بقطعهم بالعرض، وليك شو طلعوا حلوين. وبحط على وجهها شوية زيت. حميت الفرن على حرارة 180 درجة وحطيت صينية الكبة بالنص، تركت على مدة 45 دقيقة وبعدين ولعت الفرن من فوق حتى يحمر شوي وجهها. هلأ بدي دوق. يعني إذا بقلكن تخرسنت تصدقوني، الخس فرنجي كتير طلع طيب بقلبها، ما في جنس المرورة، والحشوة كتير طيبة. وما بننسى شو نفس بالطبخ. I love you all.